يا الله يلي فوق عرشك تعاليت، يا ربي يا فارض خمسة الصلوات، يا الواحد اللي من جدك تبعت. العملية التعليمية بجميع عناصرها وتهيئة البيئة التعليمية المناسبة وإكساب الطالب المهارات العصرية. يا خالق المخلوق كونت وانشئت الكون واحصيت الملا بالحسابات، يا من الاستراتيجية لمنحكم المزيد من الخبرات والتمكين في إطار التعليم المشروع لإيجاد نقلة نوعية في التعليم العام. أيضا شيدت السما بغير دنقات، والشمس تسبح بالفضاء والقمر ليه يجلي عن المخلوق. وقد بذلت بلادكم الكثير من أجل مستقبلكم، وبقي دوركم أن تستفيدوا بجد واجتهاد من اللي من جدك تابعت البيت، محيي الجذوع البنيات المحيلات، يا الله يلي فوق عرشك تعاليت، يا ربي يا فارض خمسة الصلوات، يا الواحد اللي من جدك تابعت. المستقبل القريب حين يتنافسون على مقاعد الجامعات والكليات والمعاهد، ويفتخر بكم آباءكم وأمهاتكم ومجتمعكم، وتعمرون وطنكم في مواقع. تذكروا أن معلميكم كانوا حريصون على ما ينفعكم، وكونوا اليوم عونا لهم في تحقيق النجاح والتقدم العلمي. إخواني وأبنائي، سيشهد العام الدراسي الجديد بإذن الله تنفيذ مشروع العلوم والرياضيات في جميع المراحل الدراسية، حيث يطبق المشروع على الصفوف الأول الابتدائي والرابع الابتدائي والأول المتوسط في جميع المدارس، حيث وفرت الكوادر البشرية المدربة من المعلمين والمعلمات. يا ذا الجلال لكوكب الأرض والطير، أيضا شيدت السما بغير دنقات، والشمس تسبح بالفضاء والقمر ليه يجلي عن المخلوق ذا جور ظلمات، والكل سار بقدرتك له مواقيت، حداد مساره في ثواني ولحظات، يا